الفيديو ديالي في أتم الصحة والعافية إن شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو ديال اليوم غادي نطيبوا هاد المنتوج البحري الرائع، العقرب أو الكراب، كله وأشنو تيقول لي. غنحتاجوا ليه ورقة ديال سيدنا موسى حامضة مقسومة على جوج، وعريش ديال الأزير والملحة. غناخدو طنجرة كبيرة. هو من الأحسن أننا نطيبوه في الماء ديال البحر، يعني الماء مالح ديال البحر. أنا ما متوفرش عندي، خديت طنجرة كبيرة درت فيها الماء عادي من الروبيني. كنديرو الكراب ديالنا على الظهر ديالو، ضروري كنطيبوه على الظهر ديالو، وقبل كنغسلوه مزيان بواحد شويته، كنغسلو ليه الظهر ديالو والرجيلات ديالو مزيان. كنوضعو معاه العريش ديال الازير والحامضه اللي قسمناها على جوج، وريقات سيدنا موسى والملحه. كنديرو الملحه شويه بزيت، وكنخليوه يغلى في الماء، كيغلى مزيان حتى كيطيب لينا. كمرافق لي غادي ناخدو الشعريه الصينيه. من بعد ما كيغلى لينا الماء ديالو غنهزو من الماء اللي كيطيب فيه، وغادي نديروه على الشعريه الصينيه ديالنا. كيكون طالق فيه ديك البنه ديال الازير وديال ورقه سيدنا موسى، كتعطي نسمه زوينه. السلطه ديالنا غادي ناخدو ليها هاد الخضره، كنقطعوها على هاد الشكل، خيزو القرعه واللوبيا. غادي نديروها تفور. درنا عليها شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، وغنديروها تفور. من بعد ما كطيب لينا غنشحروها شويه في المقله. غنحتاجو ليها الربيع، قزبر ومعدنوس مقطعين، الثومه محكوكه اللي قامه. غادي نحتاجو كمون والبزار والملحه. الخرقوم غادي نحتاجوه غير مع الشعريه الصينيه باش يعطينا شويه اللون. في مقله كنديرو معلقه ديال الزبده، وغنوضعو راس ديال المعلقه في كل بليصه. انا غنشحرهم كاملين في دقه واحده. وكنديرو الربيع والإقامة ديالنا. كتجي بنينه وزوينه هاد الخضره ديالنا من بعد ما كنسوطيوها بهاد الطريقه هادي. هي وجبه خفيفه، يعني هاد الكراب وجبه خفيفه، ماشي الواحد تقدر تشبعو ولا هذا، ولكن الفوائد ديالها كثيره، كثيره بزاف. الاغلبيه منا ما كيعرفش الكم الهائل اللي كيحتوي عليه هاد المنتوج البحري من فوسفور، من معادن ومن املاح معدنيه. فيه بزاف ديال المنافع وبزاف ديال الدواء. هو من بعد ما كتشحر لينا شويه، غير طيب لينا بحال تشحر لينا شويه ديك الثومه ديالنا، غنوضعوا الخضره ديالنا وغندوزوها عليها. خيزو اللوبيا والقريعه ديالنا، غنسوطيوهم في هذيك الربيع والثومه والمليحه والبصار والكمون. صافي هادشي اللي كنحتاجو في الاقامه ديالنا.
كنلبسوها مزيان بهادشي حتى كتجي بنينه. كنحتاجو الكمون والبزار والملحه شويه شويه. كنستمروا نشحروها حتى كتولي على هذا الشكل هذا. صافي دابا راه طابت، غنطفيو عليها البوطه. كتكون تلبسات مزيان بالإقامة ديالنا وبالعطرية. من بعد ما الشعرية الصينية ديالنا كنقطعوها مزيان بالمقص. كتنسم بهداك العزير والماء اللي كيطيب فيه الكراب ديالنا. كنشدو مقله كنديرو فيها معلقه ديال الزبده شويه ديال زيت العود. نفس الطريقه حتى هي كنديرو الثومه والربيع. كنخليهم يتشحروا شويه. كنضيفو حتى العطريه ديالنا، البزار والكمون. وهنا غادي نضيفو الخرقوم ديالنا باش كيعطينا اللون للشعريه الصينيه ديالنا. وشويه ديال الكمون. نفس الطريقه كنخليهم يتشحروا شويه. عاد من بعد كنضيفو عليهم الشعريه الصينيه ديالنا. من بعد ما كطيب لينا الكراب ديالنا كتولي على هذا الشكل هذا. كيتغير اللون ديالها تماما. هاد العصارة اللي كتكون في الداخل ديالها مفيدة بزاف وزوينة في الوقيته ديال البرد. كتكون على هاد الشكل هذا من بعد ما كطيب لينا الكراب ديالنا. كنرافقوها بطريفات ديال الحامض وبالسلطه اللي حضرنا. كنقدموها على هاد الشكل هذا. كتجي بنينه وزوينه. كنتمنى الطبق ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ينال الاستحسان ديالكم. إلى فيديو آخر إن شاء الله.